مساء الخير يا جماعه، عاملين ايه؟ اخباركم ايه دلوقتي؟ طبعا ده ما يعني ميعاد التبويض او ميعاد التلقيح. على فكره اللي قدامنا دول نتايتين، نتايه جيرمان ونتايه جولدن. كل اللي احنا شايفينه دلوقتي او متابعينه معاهم دلوقتي، طبعا الكلبه دي الاولانيه الجيرمان دي كانت حايضه وخلاص، المفروض خلاص نضفت هتتجوز. الجولدن اتجوزت جوازه واحده بس. كل اللي احنا متابعينه دلوقتي او شايفينه ان الجيرمان خلاص بقى وصلت لمرحله التبويض، وده بيثبت لنا ان النهارده ميعاد الجواز، يعني المفروض النهارده يحصل جواز. شايفين هي بتعمل ازاي؟ اي كلب او اي كلبه بتعمل ايحاءات ان هي خلاص. اي كلب بيعمل ايحاءات ان هو خلاص يعني على جواز، المفروض ان الكلبه هتتجوز. اللي احنا شايفينه دلوقتي خلاص، هي يعني كده الكلبه الجيرمان دي ناويه ان هي تتجوز خلاص. فمن هنا بقى بنبدا ان احنا نقرر ان احنا نجوزها الذكر المناسب بتاعها. الكلبه دي طبعا هنجوزها ايفان، وهنوريه لكم اهو. ادي ايفان يا جماعه. ايفان كانت طبعا كلب جيرمان. احنا زي ما قلت لكم قبل كده، احنا لما بنيجي نجوز كلب اول ما النتايه بنعرف ان هي حايضه وناويين ان احنا نجوزه لها، بنجهز الذكر ونطلعه بره، نخرجه نهويه زي بالظبط فسحه كده، تمام، لمده 9 ايام 10 ايام لحد النتايه ما تخلص حيض خالص وتخش على مرحله التنظيف. دلوقتي هنبدا ان احنا نجوز ايفان، وطبعا وده كده دي عباره من النتايه، عباره عن رساله بتقول لنا خلاص انا جاهزه، لان واقفه للنتايه اللي جنبها، والموضوع قلب معاهم بلعب بقى وهزار وكلام زي كده. طبعا هنا يا جماعه خلاص بقى احنا كده نبدا ان احنا هناخدها دلوقتي نجوزها ونكمل مع بعض. طبعا كده يا جماعه جوزناها ايفان اهو، تمام. هنا بقى المشهد الجميل خالص، ان اللي واقف ورانا دلوقتي كلبش هنعبط من ساعه ما دي اتجوزت. شايفين ايه؟ عايز ايه؟ يلا اتجوز، يلا اتجوز يلا، ولا ايه؟ يلا بس هنعبط من ساعه ما شافه بيتجوز، هنعبط. كلبش يلا خد. ايه عايز تتجوز؟ كلبش عايز تتجوز؟ بس كانت رجله وجعاه من شويه. صح، بص صح، خد يلا يلا عشان تتجوز. يلا بينا، يلا بينا. اهي اهي بتتجوز اهي. خد طلع امسك يلا. ايه ده؟ عايز ايه؟ خلاص يا باشا. مساء الخير، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعرفكم على كلب جديد خالص لسه جاي دلوقتي حالا. سكر يا جماعه، لسه جاي دلوقتي من محافظه القاهره. الكلب ده صاحبه من الشخصيات الجميله جدا ومن الناس الجميله جدا جدا جدا. طبعا جابه علشان هياخد كورس تدريب طاعه وحراسه. الكلب الحمد لله في الطاعه انا شايفه بسم الله ما شاء الله مش محتاج طاعه خالص. طب ما انت هتدربه ايه يا عم ابو نور؟ الحراسه او الشراسه او عدم الاقتناع باي شخص يتعامل معاه. ايه هي بقى؟ الكلب ده عدى السنه، وصاحبه علمه من بدايه عمره على الحاله الاجتماعيه بنسبه 100%. يعني بالعربي كده الكلب ده ممكن اي حد ياخده ويمشي، ممكن اي حد يحله يمشي بيه، ممكن يتصاحب على اي حد. حصل موقف غريب كده دلوقتي. المفروض ان احنا اي كلب بيخش لنا هنا بنديله حقنه خاصه بالحشرات والديدان والحاجات دي كدفاعا لجسمه لحد ما يخلص تدريب. اول ما جينا نديله حقنه فبقول لصاحبه هنكممه، الراجل قال لي لا. كمم ايه يا عم؟ ادي الكلب الحقنه عادي. يا باشمهندس ازاي او يا باشا ازاي؟ قال لي لا لازم عادي خالص، امسك الكلب عادي اديله الحقنه. جيت نحاول مع الكلب ونديله الحقنه، انا متخيل ان الكلب لما نديله الحقنه ونرجع ورا هيقلق او هيزقر او حاجه زي كده وهيزعل من اللي انا عملته. فوجئت يا جماعه ان الكلب ما عملش حاجه خالص، مفيش منه اي حاجه خالص. اللي احنا شايفينه دلوقتي هو واقف كده مندمج وبيبص بره نظرات على صاحبه، تمام، يعني شايف صاحبه ماشي بالعربيه فبيبص له دلوقتي وزعلان ان هو ماشي. الكلب ده انا عرفت ان بيتعامل معاه اطفال كتير،
الكلب ده عرفت ان ملوش دخل بحاجه اسمها شراسه نهائيا. عمره ما شاف حد هجم عليه، عمره ما شاف حد هوى عليه. طيب الناس اللي بتطلع لنا ساعات تحت الفيديوهات ويكتب لك انتوا ليه بتدربوا الكلب شراسه؟ المفروض ان الكلب بيكون كلب صديق ووافي وحاجه زي كده. اغلب الناس يا جماعه بتدور على مبدا الحراسه لحراسه بيوتها وحراسه المصانع وحراسه المنشآت والمنازل والمزارع والحاجات دي كده. فالمفروض ان الكلب ده احنا هنعمل له تقويم سلوك، تمام، على الحراسه. يعني بالعربي كده هنعرف الكلب ده ان في اعداء وفي محبين. بالعربي كده هنوصل للكلب ده صوره ورساله جديده خالص في حياته. يعني معناها ان احنا هنرجع نسيستم عقليته من اول وجديد. برنامج جديد لسكر هنشتغل عليه. هنعرفه ان في اعداء، في محبين، في اصدقاء. ممنوع حد يحط ايده عليك غير صاحبك، ممنوع حد يحط ايده عليك غير الاسره اللي انت متعايش معاها، ممنوع حد يقرب منك غير اسرتك. زائد ان وانت ماشي في الشارع مع صاحبك لازم تحترم شخصيته، لازم تحترم اسلوبه، لازم كمان تحترم الناس اللي ماشيه في الشارع بعيدا، ما تعملش شيء غير بالامر من صاحبك. فكل ده هنعمله مع سكر. هتتابعوا معانا الحلقات اللي جايه. الكلب في الطاعه بسم الله ما شاء الله عليه جميل جدا، وصاحبه قبل ما يمشي ورانا الكلب بيعمل ايه. زائد حاجه بقى، الشراسه دي اللي لقيت كل الناس ممكن تتعامل مع الكلب ده، مفيش منه اي مشكله. سكر ست طبعا هو بيستغرب صوتي. ست اقعد. ست سكر. جود بوي. داون. جود بوي. داون. طبعا هو مرتبك يا جماعه قلقان، هو بيبص. بصوا لو لاحظنا الكلب واقف وادي البوابه قدامه عمال يبص هناك ويقول يا ترى هو راح فين، يا ترى جه منين. ده ما معناه ان نسبة الوفاء عند الكلب وحبه لصاحبه نسبة عالية جدا. ومش الكلب ده بس، مش سكر بس، كل الكلاب عامة. الحيوان ده ربنا خلقه صدقوني علشان يعلمنا يعني ايه وفاء، يعلمنا يعني ايه حب لبعض. فطبعا عمرك ما هتلاقي نسبة حب ونسبة وفاء عند الانسان زي اللي عند الكلب. هنشتغل مع سكر الفترة اللي جاية وهنشوف رد فعله ايه. هنتواصل معاكم ونتابع معاكم ونشوف رأي صاحبه، لان اي صاحب كلب هو اضرب كلبه بنسبة 100%. يا ترى الكلب بيتغير ولا ما بيتغيرش؟ يا ترى الكلب بيكون افضل ولا زي ما هو؟ يا ترى الكلب هيديني نطاق اعلى ولا ما بيتقربش لقدام خالص؟ هنشوف سكر. تعالى سكر. هنشوف سكر الفترة الجاية، تمام. هو متعود ان كله بيحط ايده عليه على فكرة، وقال لي كمان ان كان الاطفال بتاخده تلعب بيه وبيفتحوا بقه ويحطوا ايدهم في بقه والحاجات دي كلها. كل اللي احنا هنعمله يا جماعة هيبان قدامكم في الفيديوهات، هنشوفه في الحلقات اللي جايه. تابعونا وادونا رايكم عن كلب اجتماعي بنسبه 1000000% بقاله سنوي، تمام. والنهارده بنشيل الحاله الاجتماعيه وبنعمل لها نظام فصل ما بين حالته الاجتماعيه مع الاسره وحالته العدوانيه مع اي متدخل او اي حد غريب في حياته. تحياتي لكم جميعا وتابعونا في الحلقات اللي جايه مع سكر باذن الله.